السلام عليكم. Donc هذا غير للتوثيق، هذا هو le maître cylindre اللي كنا كنديرو فيه la réparation la dernière fois، اللي كان فيه مشكل ديال، pardon، ها هو كان فيه مشكل ديال ال fuite ديال الزيت ديال ال frein. Le kit de réparation ها هو وصلنا من AliExpress، il coûte dans les environs ديال واحد 13 درهم. ها هو، donc فيه le piston، كيجي مع le piston، كيجي معاه le ressort de rappel، كيجيو معاه les joints toriques ديالو بجوج، و كيجي معاه ال cache-poussière، circlips de frein، وكيجيو معاه هاد les rondelles هادو avec فيهم واحد les joints، هادو اللي كيجيو من هاد الجهه كيكونوا هنا. Donc هذا il coûte 13 درهم، تلقاوه de mauvaise qualité، وتلقاو واحد داير 23 درهم، il est de moyenne qualité، وكاين واحد كيدير 49 درهم، راه il est de bonne qualité. Donc حنا خدينا غير هذا de mauvaise qualité، ها هو 13 درهم، ولكن راه خدام مزيان. هذا اللي كاين. Donc pour le montage راه c'est assez simple. Donc كديروا غير شوية الزيت في هاد les joints هادو باش ما يتابيماوش، كتنيطويي la chambre مزيان، راه تاكد ما كاينش فيها des rainures ولا des rayures، y a pas de gorge، كيبان مزيان. صافي، كديروا شوية الزيت، كتنيطوييه وتركبوا. Vous aurez besoin d'un pince circlips. Donc هاد la pince circlips هي اللي غتنفعكم باش تركبوه. ايوا السلام عليكم.